واش السلام عليكم الدراري. المهم عندنا مع الحلقة الخامسة من حلقة سلسلة ARK End اللي هو ال serveur ديالنا. المهم اليوم عندنا خبر مؤسف شوية على ايطاشي، ها هو هادي اللي في التصويره نيت دابا، بانه ما بقاش غيلعب معنا في ال serveur حيت تهرس لي التليفون. المهم غتلقاو ال lien ديالو في ال description. المهم الدراري قدر يغيب واحد الشهر باش يلاه يسيب التليفون. المهم بغيت نقول لكم شي خبر مؤسف، المهم بقى فيه الحال نيت حيت عشير بحال هكا ما تبغيهاش ليه. المهم الدراري بغيتكم تدخلوا عندو. المهم اليوم عندنا ترويض. المهم كانت على سميتو هادي بزاف. المهم غنروضو برونتو، غنروضو ابو مخالب. ابو مخالب غنستعملو في الحرب، وترايكر راه déjà عندي واحد كي البيض ديالو غنفقسهم وهادي وهادي باش نقاد الجيش منه، غيقدر يعاوني بزاف، يعاوني شوية. mais ابو مخالب اللي غنروض منه بزاف، غندير الجيش من ابو مخالب. علاش؟ حيت هو عنده نسبه السرعة بزاف، وغنقدر نمشي للماموت. الماموت ما نديش الوقت، راه كنمشي تما كنموت. خصني بيترادون يكون هربان، انا راه عندي بيترادون level 200 وانا ما عرفتش شحال. المهم ما تنساش دير like subscribe. الحلقة المهم زوينة، let's go. المهم راه déjà تقطع ليا ال record للاسف. المهم ها هو، المهم المشكل طاح ليا في الماء، عطيته X 10. المهم برونتو زوين ما على بيه. المهم نتسناو كذا. المهم وضع الحرب كان واحد raptor هنايا، واش شحال راه دماجيت، شنو هي شي حاجة راه دماجيت بزاف. المهم عندي هذا كناخدو من هذاك اللي كيطلق الكهرباء في الماء، نسيت على سميتو. المهم هو قوي، يقدر يعني نقول لك قوي شوية، يقدر نقول لك ما قويش، ولكن ما عندي. المهم خصنا ناكلو، خصنا باش نتم. راه شوف عذبنا، ها هو غادي 97 الهربه، ها هو ناض الحمد لله. قولوا لي غادي ضروري قولوا لي الاسم اللي غنسميو برونتو، قولوا لي الاسم اللي غنسميو برونتو يلا. المهم هذا برونتو راه زوين، علاش نحتاجو؟ حيت باش ناخد توت الكحل، وتوت الكحل باش نصايب نيركوبيري، وباش نجي لهذا ونروض ابو مخالب. هذا فاش تخربقت. المهم هاد برونتو بغيت نروض هذا الاخر، ولكن قلت هذا نروض ارخص واحد في ال level، حيت انا باغي غير سميتو، وباغي نحطو في الدفاع ديال الحرب، فهمتي؟ عندي خطه زوينة. المهم نوصل للدار، نديو هاد البرونتو للدار بعدا حيت هو ثقيل، ونرجع لكم. يلا let's go. صلاة لا يلا كلشي يقولها. المهم صلى على الرسول صلى الله عليه وسلم، على الرسول صلى الله عليه وسلم. المهم ندخلو البرونتو ندخلو بعدا المقر ديالنا. المهم راه المهم تنوريكم هادو سميتو. دخلو برونتو، عندو مساحة مسخوط كبير، نزيد شوية هنايا وندير ليه stop باش ما يتحركش، حيت من عفط على شي حاجة، عفط على شي حاجة نقتل ما. المهم كما العادة الاسم ديالي انا اختاريت هاد ناروتو، شي حاجة هربانه. المهم باغي ناروتو. المهم نزيدو ليه في ال level، نزيدو ليه في ال weight و speed، نبقى نزيدها في speed حيت speed ناقص عندو بزاف. المهم شديت هادو في هاد القنت باش بغا يدو. هو المهم كغا. المهم هو غادي، راه غادي مزيان. كيطيرو مسخوط، ما كيبركش فيه الدودة بزاف، ما كيبركش. وما الدراري هذا ال record 2 الثاني. المهم برونتو درت ليه ال saddle، درت ليه شي حاجة. المهم اليوم، المهم في هذه ال record الثاني عندنا ترويض ديالاش، قلنا برونتو روضناه ابو مخالب. المهم راه déjà صيبت البلاصة وعطيتو في X 10، وغنمشيو عندو نشوفو كي غادي مزيان، واش هو داك ياك ما كتروض، ياك ما، حيت تما بلاصة شوية قاصحة شوية. هو المهم راه غادي مزيان. كنت باغي ندير واحد العيبه نخليه تيجوع ونعطيه الماكلة، ولكن dommage. المهم ها هو هذا الفخ شفتو من واحد ال youtubers ديال ال gaming، حتى هو قيد اركا كتقيد. المهم اليوتيوب كتعاونك شوية. المهم ها هو راه غادي، نخليكم. المهم حنا روضنا ابو مخالب تريزناصور 42. المهم ما ديرش على ال level حيت انا عندي واحد المادة في الدار، المهم ما بغيتش نوريها الدراري، كنت شفتها في واحد البلاصة. المهم هذيك دغيا كتلفل، لا ال head لا اي حاجة. المهم غيقول لك شي واحد ما كاينينش، كاينه كاينه، ولكن كتصايبها بواحد التخليطه. المهم حنا خصنا نحيدو هادشي كامل باش نديو معنا هذا ونوصلو للدار ونرجع لكم. Let's go. اخيت الوالدين هادو وانت مالها ما بغاش يبرك عليا، يبرك هاد الوليد. المهم هو الدراري زيد برك ستوبي بسبعة بكم. يلا برونتو راه جات لي بلاصة زوينة راه فوق اليد ديالها، غير راسو كان خارج مع الجزر. المهم هذا ما كان في هذا الفيديو. المهم ما تنساش دير like، subscribe، partage مع جيرانك، حيت كاين serveur جاي ان شاء الله. المهم هاد كما كتشوفوا هاد الصورة، المهم غنحرق عليكم شوية. كما كتشوفوا هاد الصورة هي الدار الثانية ديال داري اللي كنت كنحط فيها الموارد بزاف. المهم هانتوما انا المهم ما تعولوش حيت عندي جوج ديورة. المهم غنقول لكم الى اللقاء، والمرض اللي عرفتو داري الثانية فين جات حيتاش سري.